مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتنا. أرجو أن تكونوا في أحسن حال. اليوم لدينا مشروع لطيف وسهل جدا. سنصنع معا ربطة شعر كروشيه مثالية للمبتدئين. قبل أن نبدأ، هذه هي الأدوات التي سنحتاجها: ربطة شعر مطاطية، وخيط، وسنارة كروشيه، وإبرة تنظيف. هذا المشروع مثالي للمبتدئين لأنه يستخدم غرزا لا تحتاج للعد، وسيكون رائعا كهدية أو كإضافة جميلة لمجموعتك من الإكسسوارات. إذا واجهتم أي صعوبة، لا تترددوا في إيقاف الفيديو مؤقتا وإعادة مشاهدة الخطوات، أو طرح أسئلتكم في التعليقات، وسأكون سعيدة بالإجابة. لنبدأ في صنع ربطة الشعر خطوة بخطوة. سنبدأ بعقدة بداية، وحول الربطة نقوم بعمل غرزة عمود بلفة. ثم نكمل بعمل أعمدة على طول الربطة. لاحظي أنه يجب أن يكون عدد الغرز كثيرا ومترصا حتى تحصلي على ربطة جميلة ومنفوشة. في نهاية السطر نغلق بمنزلقة. بإمكانك الاكتفاء بلون واحد أو التبديل بلون الآخر مثل ما قمت به في الفيديو. نرتفع 3 سلاسل عبارة عن عمود وسلسلة فراغ. ثم عمود في نفس الغرزة، ثم سلسلة، ثم عمود في نفس الغرزة، ثم سلسلة. ثم ننتقل إلى الغرزة التالية، حيث نقوم بعمل عمود سلسلة، عمود سلسلة، عمود سلسلة فوق كل غرزة.
في نهاية السطر، نغلق بمنزلقة. بعد الانتهاء من حياكة كل الغرز، علينا تثبيت الأطراف بطريقة أنيقة حتى تبقى الربطة متينة وجميلة. كما ترون، هذه الربطة أنيقة وعملية، ويمكنكم تنفيذها بسهولة حتى لو كنتم مبتدئين تماما في الكروشيه. لا تنسوا تجربة ألوان مختلفة أو إضافة الخرز أو الأشرطة لجعلها مميزة أكثر. وهكذا انتهينا. انظروا كم تبدو جميلة. إذا جربتم هذا المشروع، لا تنسوا مشاركته معي على وسائل التواصل الاجتماعي. أحب رؤية إبداعاتكم. إذا أعجبكم الفيديو، لا تنسوا الضغط على زر الإعجاب والاشتراك في القناة لتصلكم فيديوهاتي القادمة. شكرا لكم على المشاهدة، ونراكم في الفيديو التالي.